السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونك شباب؟ اخباركم؟ عن شو مسوين؟ طبعا اكثركم يسأل يقول من زمان انت ما تنزل مقاطع وزي كذا. اقول لكم اني حبيت انزل هذا المقطع لاني حبيت اقول لكم تنبيهين، اهم تنبيهين عندي. التنبيه الاول بمناسبة اني طلعت لي قبل، يعني بكل مقطع اقول لقبين عندي اللي هو عبود الولهان وابو جزرمي. هذول لقبيني باليوتيوب اللي معروف فيهن، ابو جزرمي وعبود الولهان. الحين لقب جديد وحصريا على قناتي. اللقبين الجديدين هم Golden Man الرجل الذهبي و Controller يويو، يعني المتحكم باليويو او المسيطر على اليويو، يعني المتحكم. اهم شيء المتحكم، Controller يويو يعني المتحكم باليويو اللي تحكم دقيق، يعني تحكم احترافي. هذا هو بغيت اقول لكم اياه. والتنبيه الثاني قلت لكم تنبيهين، التنبيه الاول الالقاب الجديدة اللي هو Control اليويو و Golden Man. وعلشان هذا اللقب Golden Man ابلبس لكم ثوب، عندي ثوب بالبيت، ثوب ذهبي لونه لون ذهبي، ابلبس لكم منه بعد. يعني اي فيديو راح اسويه مرة ثانية، يعني غير هذا الفيديو، اي فيديو اسويه ثاني راح البس هذاك اللبس، لا راح البس هذاك الثوب اللي قلت لكم الذهبي. والتنبيه الثاني اني يعني بكل فيديو راح اقول هالاربع القاب: ابو جزرمي، عبود الولهان، Golden Man، Controller يويو. زين، وترجمهم لكم بالعربي. عبود جزرمي، لا عبود الولهان وابو جزرمي، يعني عبود الولهان، عبود الولهان وابو جزرمي. بعدين Golden Man الرجل الذهبي. وعلشان هذا اللقب Golden Man ابلبس لكم لبس خاص، عندي ثوب بالبيت قلت لكم لونه لون ذهبي، ابلبس لكم خصوصا. يعني بعد هذا الفيديو لا سويت فيديوهات ثانية راح البس هذا اللبس، وعلشان كذا سميت نفسي Golden Man، وعلشان اني يعني Golden Man in يويو، يعني انا الرجل الذهبي والرجل الموهبي والمهاري بلعبة اليويو. بعدين Controller يويو المتحكم والمسيطر باليويو. هذا هو اربع القاب. زين، وتحياتي ويعطيكم الف عافية و thanks for watching وتشكر ederim için izlemek benim kanalım، يعني شكرا يا الاتراك انكم شفتوا قناتي، واشكركم واقول لكم بالانجليزي thanks for watching، بالتركي teşekkür ederim için izlemek benim kanalım. وبعدين اقول لكم شكرا لمشاهدتكم هذا الفيديو، وحصريا هذا الفيديو بقناتي، والاربع القاب لا تنسونها: Golden Man الرجل الذهبي، ابو جزرمي، وعبود الولهان، و Control اليويو. زين، لا تنسونهن، هذول القابي حصريا على قناتي، يعني هذا الفيديو حصريا على قناتي benim kanalım. تمام، يعطيكم الف عافية، مع السلامة.